السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. بالنسبه لهذا الفيديو غنشوفوا لا سويت ديال ليكزيرسيس على لي زامورتيسمون. في لا بروميير فيديو شفنا لا كيستيون 1 و 2. اللي ما شافش الفيديو يقدر يشوف يعني لا سوليسيون ديال لا بروميير كيستيون الى دوزيام كيستيون. اليوم غنشوفوا لو تخوازيام كيستيون و لو كاتريام كيستيون. يعني حاولت ندير هاد ليكزيرسيس في جوج ديال الحصص، يعني حيتاش باش ما تجيكمش الفيديو طويله بزاف. اذا نشوفوا بالنسبه لا كيستيون 3 قال لي régulariser au journal l'opération de scission. اذا الا شفتوا الا قريتوا ليكزيرسيس غتلقاو انه كاينه واحد لا سيسيون ديال لو فيكول V1. اذا شفنا بالنسبه لا كونطابيليزاسيون دي زامورتيسمون، بالنسبه لوبيراسيون دو سيسيون تتكون عندنا على ثلاثه ديال المراحل. يعني تتكون عندنا لا سيسيون، لا دوتاسيون كومبليمونتير و لا سورتي دو موبيليزاسيون. اذا بالنسبه غنشوفوا بالنسبه لا سيسيون تتكون عندنا قلنا في لو ديبي تتكون عندنا لا بانك. اولا تنديروا لا دات فاش بعنا هاد لي موبيليزاسيون هادي، تنديروا لا بانك برودوي دو سيسيون دي موبيليزاسيون كوربوريل سيسيون في لي بيلي سيسيون دو لي موبيليزاسيون. وبالنسبه لو مونطون راه تنديروا لو مونطون باش بعنا ديك لي موبيليزاسيون. الا شفتوا هنايا عندنا 15000 درهم. اذا بالنسبه لا دوتاسيون كومبليمونتير هي المرحله الثانيه لا دوزيام ايطاب، يعني ما غاديش نديروها حيتاش في لا كيستيون 4 طالب مني ندير لا دوتاسيون. يعني غنخليها حتى لا كيستيون 4 وغندخلها مع ليكريتور وحدين اخرين، يعني ديال لا ريغولاريزاسيون دو ليكزيرسيس. اذا غنمشيو نشوفوا لا سورتي دو ماتيريال دو ترونسبور. قلنا تتكون عندنا لامورتيسمون نوكون ديال لامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور و لو في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. وفي لو كريدي تكون عندنا ماتيريال دو ترونسبور. اذا لو ماتيريال دو ترونسبور قلنا هادي تندخلو بلو مونطون لو في او لا فالور دوريجين ديالو ولا لا فالور دونطري. وبالنسبه لامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور غادي لو مونطون باش نلقاو يعني غنديرو الكومول ديال لامورتيسمون. شنو تيعني هاد الكومول لامورتيسمون؟ هو في او فوا لوطو فوا ان على 12. بالنسبه لهاد ان كيفاش غنلقاها، يعني كيفاش غنحسبوا هاد 60000 درهم كيفاش غنلقاوها؟ لانه تنديروا لو كومول لامورتيسمون. شنو تيعني؟ يعني المجموع ديال لامورتيسمون، يعني اللي تنشوفوا ديك لا دات اللي دوز عندنا هاد لو ماتيريال دو ترونسبور من نهار شريناه دات داكيزيسيون حتى النهار فاش بعناه. اذا الا لاحظتوا هنايا غادي تكون عندي نهار فاش شريناه 1/7/2011، يعني غنحسب الطوطال ديال لي موا من هنا من 1/7/2011 حتى 1/7/2013. الا حسبتو هنا عندنا 6 شهور، يعني غتبقى لنا في 2011 زائد 12 شهر ديال 2012 زائد 6 شهور في 2013. 1/7/2013 يعني 7 ما محسوبش، يعني 6 شهور هنايا زائد 6 شهور اللي بقات لي هنايا هي 12 شهر زائد 12 شهر ديال 2012 كامله، يعني 24 شهر. يعني غادي ديروا لو في او ديالو اللي هي 120000 غالقيناها في لا بروميير كيستيون. في لا دوزيام كيستيون 120000 هو 25% فوا 24/12 غادي تعطينا 60000 درهم. بالنسبه لو في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي باش نلقاوها غادي نديرو لو مونطون ديال لو ماتيريال دو ترونسبور هذا، يعني ناقص 60000 غادي تعطيني 60000. اذا نشوفوا هذا الشيء اللي كاين بالنسبه لا 3 كيستيون. نشوفوا بالنسبه لو 4 كيستيون قال لي باسي لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون دو ليكزيرسيس 2013. الا لاحظتوا انا قلت لكم باللي لا بالونس افونتير خدمنا بلو 31/12/2012، ولكن هنا قال لي ليكزيرسيس 2013. اذا هذه هي ليكريتور ديال نفس ليكريتور بالنسبه لي زامورتيسمون. دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. وهنايا غادي تكون عندنا لو ماتيريال دو ترونسبور، امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور، امورتيسمون دي كونستركسيون، امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك. اذا اول حاجه غادي ديروها باش تحطوا هاد لي مونطون، يعني غتحسبوا لي دوتاسيون. شنو تعني هاد لي دوتاسيون؟ يعني هاد لي موبيليزاسيون اللي حطيت هنا غنحسب لهم دي دوتاسيون باش نلقى لي مونطون. اذا بالنسبه للكونستركسيون غنحسبوا واحد لانويتي، يعني تنشوف بالنسبه لهذا ردوا معايا البال باش تلقاو لي دوتاسيون
تشوف شحال دوز عندي في داك العام اللي عطيكم فيه غادي ديروا فيه الريغولاريزاسيون دو ليكزيرسيس 2013. يعني غنشوف هاد لي موبيليزاسيون شحال دوز عندي في 2013، هذيك اللي غنحسب عليها لا دوطاسيون. اذا الكونستركسيون الى لاحظتوا هنا قال لك ليت امورطاو على 20 عام، يعني غادي تكون عندنا 570,000 اللي هي لو مونطون ديالهم، هي هادي لي في او ديالهم فالور دونطري فوا 12 على 12. حيت الى لاحظتوا ليت امورطاو على 20 عام يعني 2013 غادي يدوزوها كامله. وشحال فاش شريناهم لا دات داكيزيسيون ولا لا دات دو كرياسيون دو لونتربريز عفوا. اذا غادي يدوزو لنا 2013 كامله. اذا 12 على 12 فوا 5% باينه منين جاتنا، يعني 100 على 20 هي 5%، هو لو طو دامورتيسمون عطاتني 28500 هادي. اذا بالنسبه لي زانستالاسيون تكنيك، عندنا ام 1 لا دوطاسيون لو في او فوا لو طو فوا ان على 12 هي 120,000 فوا 20% فوا 9 على 12. من زادني هاد 9 على 12 الا لاحظتوا هنا غادي ندوز عندي في 2000 قال لك شرينا امورتي سور 5 ياك اكيز على كرياسيون. الى حسبنا من اكتوبر 2008 حتى ودزنا على 2013 غنلقى بانه في 2013 غيدوز عندي 9 شهور، يعني 9 موا. الا درتو الحساب غتلقاو بانه يدوز 9 موا. اذا غنضربو في 9 على 12. اذا لا دوطاسيون هي 18,000. بالنسبه بوغ ام 1 اذا عندنا 100,000 فوا 0.4 حيتاش عندنا هنايا لو طو دامورتيسمون ديالهم 20%، ولكن هنا عندي ديغريسيف يعني غنضربو في لي كوفيسيون 2 يعني 40% هو لو طو دامورتيسمون بالنسبه لهم. وعندي 7 على 12 حيتاش قال لي هنايا اكيز اليا 7 موا، يعني ملي تشوفوا الاكيز اليا 7 موا يعني في داك العام نيت، يعني دوز عندي في 2013 7 شهور يعني 7 على 12. اذا غتعطينا هاد لو مونطون. بالنسبه لو ماتيريال دو ترونسبور عندنا بالنسبه لفي 1 هي ديك لا دوطاسيون كومبليمونتير اللي غادي نديرو في لا سيسيون، يعني قلت لكم غنخليوها حتى هاد لو جورنال غادي ندخلوها هنا. اذا لا دوطاسيون يعني غنشوفوا شحال دوز عندي في 2013، يعني 120,000 هي الفالور دونطري فوا 25% فوا 6 على 12، يعني غادي يدوز عندي 6 شهور في 2013. حيتاش هنا سيدي شحال فاش تباع 1/7/2013 يعني غادوز عندي 6 شهور في 2013. هنا من جاتنا هاد 6 يعني 6 على 12 يعني غتعطيني لو مونطون ديال 15,000 درهم. اذا بالنسبه لفي 2 عندنا لا دوطاسيون الفي او ديالو 160,000 فوا 25% فوا 12 على 12. الا لاحظتوا هنا شريناه في 1/1/2012 امورتي سور 5 يعني غيدوز عندي 2013 كامله. اذا 12 على 12 نفس الشيء بالنسبه لفي 3 كذلك 1/4/2012 امورتي سور 5 يعني غيدوز عندي 2013. الا دزنا على 2013 غيدوزها حيتاش امورتي سور 5. اذا غادي تعطيني 45,000. هاد لو مونطون غنجمعهم كاملين يعني هما ديال لي دوطاسيون ديال امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور، امورتيسمون دي كونستركسيون هي 28,500. وبالنسبه لي زانستالاسيون تكنيك غنجمع هادي مع هذا. اذا هاد لو مونطون مع هاد لو مونطون غادي يعطيني 41,333.33. والمجموع ديال هادو غادي نحطو في دوطاسيون ديكسبلوطاسيون و زامورتيسمون ديزموبيليزاسيون كوربوريل. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. نتمنى يعني تكون واضح مزيان وتفهموه، والله يوفقكم وبون شونس. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.